تريد متعة؟ تريد ونسة؟ تريد مباراة ما تمل من عندها؟ شاهد مباراة ريال مدريد ويا اتلتيكو بلباو. يا اخي شو الجمال هذا؟ هو هذا ريال مدريد اللي نريده. ريال مدريد يفوز على اتلتيكو بلباو 3-0 وبملعبهم. حط لايك ومتابعة وتعال خلينا نسولف عن المباراة شوية. الشوط الاول كان روعة وممتع وضغط عالي وماكو مساحات مثل المباريات السابقة. كامافينجا كان رجل الشوط الاول، تمريرات، قطع كرات، خروج بالكرة، لاعب امكانية، وكان يستاهل يسجل هدف، واحلى من الهدف رقصته ويا مبابي. واخيرا رجع ارنولد اللي نعرفه اللي كان ويا ليفربول، تمريرات خلف المدافعين، تمريرات بالعمق. يا اخي وينك من زمان؟ اذا استمر على هذا المستوى فينيسيوس والله انت لاعب امكانية وانت افضل لاعب بالعالم، ماكو داعي تثبت لنا الا تقول. دخيل ربك ايش قد ضيعت يا اخي، طوك انفراديه بس انت والحارس، ايش ينطوك بعد؟ ماكو داعي على كليان، لان كل الكلام ما يوصف جماله وروحه ولعب كليان مبابي. سجل اثنين من احلى الاهداف وساهم بهدف وحصل على رجل مباراة كالعادة. وهم ما انسى طبعا افضل حارس بالعالم، منقذ ريال مدريد كورتوا، نقذنا من كرات كانت محققة بالهدف. شكرا كورتوا. جود بلينغهام اليوم نزل وحده بالملعب بدون اردا جولير واكل الملعب اكل، تمريرات، ادوار دفاعية، قطع الكرات. اليوم جود بلينغهام يجنن، هو هذا جود اللي نريده، استمر على هذا الاداء. جميع اللاعبين كانوا باحسن حالاتهم وبافضل حالاتهم، تحسهم حسوا بالمسؤولية بسبب تواجدهم بالمركز الثاني. اليوم حرفيا قاتلوا بالملعب، والمدرب تحسه مركز ومصحصح بالمباراة، تبديلاته، توجيهاته، تمركز اللاعبين، استمر على هذا النمط. مثل هيش مباريات وهيش متعة مطلوب من ريال مدريد. أتمنى تستمرون بهذه الروح القتالية والقادم أشرس.